إلا عجبك المحتوى ما تنساش انك دير بارطاج مع الاصدقاء ديالك وابوني للقناه. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناتكم دار المعلومات. كنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده، وكنتمنى اكيد بحال دائما نكونوا ملتزمين بالحجر المنزلي ديالنا. حلقتنا اليوم غتكون ثقافه عامه. من اوائل السبعينات كل الدول ولات عندها سلطه مطلقه باش تطبع الكميات اللي بغات من النقود المحليه او العمله المحليه ديال الدوله ديالها من خلال آلة الطبع. مادام كل دولة عندها السلطة المطلقة، فعلاش الدول ما كتطبعش الفلوس بالكميات الكافية اللي غتخليها تمول العجز ديالها وتصبح دولة غنية وكذلك الشعب يولي غني؟ علاش الدول اللي فيها المجاعة ما كيستافدوش من هاد الآلات ديال طبع الفلوس في البلاد ديالهم، وفي عوضها كيمشيو ياخدوا ديون من أبناك باش يمولوا المشاريع داخل البلاد ديالهم؟ اجي نكتشفوا شنو ممكن يوقع في كل دولة إلا اعتمدت فقط على آلة الطبع ديال النقود ديالها، وشنو هما الدراسات اللي كيعتمدوا الدول. اول حاجه غادي نقوموا بها هو غنديروا فرضيه ديال تاسيس دوله غادي نسميوها اكس، وتاسيس شعب كيعيش داخل هذه الدوله اللي متكون من 3 ديال الافراد، باش من خلال هذا المثال نقدروا نفهموا شنو ممكن يوقع لهذه الدوله اكس الى اعتمدت فقط على آلة طبع العمله ديالها، وشنو هما التغييرات اللي غادي تدخل عليهم. دولتنا اكس اللي سميناها والشعب ديالو اللي متكون من 3 الافراد اللي هما لوجين، لورا ولقمان. غادي نفترضوا ان لوجين كتملك دولار واحد، ولورا غنية عليها واحد شويه فكتمتلك 2 ديال الدولارات. اما لقمان واللي هو اغلى واحد فعنده 3 ديال الدولارات. فرضا ان هاد الدوله اكس كتنتج لنا منتوج اللي هو الحلويات، والموارد ديال هاد الدوله ما كتسمحش ليها ان تنتج اكثر من 6 ديال القطع ديال الحلويات فقط. الى هاد الشعب اللي مكون من لورا، لوجين ولقمان ديال هاد الدوله قرروا انهم يمشيو ويتسوقوا ويشريو هاد المنتوج اللي هو 6 قطع من الحلويات، فبالتالي السعر ديال القطعه الواحده غيكون هو دولار واحد. بما ان المجموع ديال الفلوس اللي عند الشعب هو 6 دولار، وبما ان المنتوج ديال الدوله اكس هو 6 ديال القطع ديال الحلويات واللي كل وحده الثمن ديالها دولار واحد، يعني 6 ديال الدولار على 6 ديال القطع. واحد النهار واحد من الشعب اكتشف آلة لطبع النقود، وهنا قالوا اننا غادي نطبعوا العمله ديال بلادنا اللي هي الدولار ديال الدوله اكس، وغادي نوليو اغنياء وبالتالي غنقدروا نشريو ما يحلو لنا من القطع. هنا قرر الشعب من خلال آلة ديال الطبع ديال العمله انهم يضاعفوا المال اللي كان عندهم من قبل. فرحوا بزاف لان قالوا اننا ولينا اغنياء من خلال هذه الاله ديال طبع النقود ديال العمله اكس ديال الدوله. فهنايا ولا المجموع عندهم هو 12 دولار. لكن بما ان انتاج ديال الدوله ما كيسمحش ليها انها تنتج اكثر من 6 ديال القطع، فهما تبدلات الاحوال ديالهم ولاو اغنياء من خلال هذه الاله ديال الطبع ديال الفلوس ولاو عندهم 12 دولار. لكن الانتاج بقى محدود في الدوله اكس، يعني الموارد اللي كانت كتسمح ليها باش انها تنتج 6 ديال القطع في الاول نفس الموارد اللي غيخلوها دائما تبقى تنتج نفس العدد ديال القطع الحلويات. وهنا فاش قرروا انهم يمشيو ويشريو القطع الست ديال الحلويات اللي كتنتج لهم الدوله ديالهم اكس، لقاو بان الاسعار ارتفعت، يعني عوض القطعه تكون 1 دولار ولات القطعه كتسوى 2 دولار. وهنا اكتشفوا ان واخا هاد الاله ديال طباعه العمله ديال الدوله ديالهم ما خلاتهمش يكونوا اثرياء، وبالتالي فاش مشاو يشريو هاد القطع ديال الحلوى لقاو انهم غينفقوا نفس الشيء. غادي نفهموا ان الاله ديال طباعه الفلوس ما كترفعش من مستوى الانتاج، وانما كترفع من مستوى الاسعار او معدل التضخم. هنا القانون البسيط ديال العرض والطلب غيبدا يخدم، يعني فلوس بزاف في يد الناس مقابل المنتوج اللي هو محدود اصلا وثابت، فبالتالي غيبداو الناس في المنافسه بيناتهم باش يشريو هاد الكميات المحدوده من المنتوج، وبالتالي غيؤدي هاد الشيء الى ارتفاع كبير بزاف في الاسعار. من خلال هذا المثال غنفهموا ان الفلوس كفلوس بحد ذاتها ما عندهاش قيمه فعليه،
الا كانت الكميه ديالها موازيه بالكميه ديال المنتوجات او السلع اللي مقدمه، وبالتالي نقدروا نشريوها بها. مثال اخر باش نفهمو مزيان، شخص قبالته قطعه ديال البيتزا وهو فيه الجوع بزاف، يعني هاد القطعه الواحده ما غاديش تكفيه، ولكن ما عندوش كيفاش يدير لان هاد الموارد ما كتسمحش غير بانتاج قطعه واحده من البيتزا. سؤال، واش الا قبطنا هاد البيتزا وقطعناها على جوج بالتالي ضعفنا القطع، واش غادي تسد الجوع ديالو؟ اكيد لا، لان غتبقى نفس الكميه واخا يقطعها على 20 قطعه، يعني غتضاعف ولكن غتبقى نفس الكميه. وبالتالي الحل الوحيد هو انه يزيد بيتزا واحده اخرى، يعني يزيد المنتوج. من بعد الحرب العالميه الاولى اللي كانت في 1921، المانيا كانت منزم عليها انها تدفع تعويضات للحلفاء بعد ما خسرت اكثر من 33 مليار دولار امريكي. بما ان المانيا انذاك ما كانوش عندها موارد، وهاد التعويضات لازم عليها ومجبوره باش تخلصها بالعمله الصعبه اللي هي الدولار الامريكي، فهنا قررت المانيا انها تخدم آلة الطباعه باش تطبع العمله ديالها اللي هو المارك الالماني، وقررت انها تطبع كميات ضخمه جدا من العمله ديالها الالمانيه باش تصرف وتشري الدولار الامريكي، وايضا باش تسدد الديون اللي عليها اللي خداتها في النفقات العسكريه اللي كانت كبيره جدا في ايام الحرب. النتيجه كان ظهور مسخ اقتصادي او التضخم الجامح اللي خلى الاسعار ترتفع في المانيا بشكل كارثي جدا، وهنا العمله ديالهم ما بقاش عندها حتى قيمه، ولكن الآلة كانت مازال خدامه في طبع الفلوس، واستمروا انهم يطبعوا العمله ديالهم اللي هي المارك الالماني. في سنة 1914 يعني قبل الحرب العالمية الأولى، الدولار الأمريكي كان الصرف ديالو كيساوي 4 مارك ألماني، يعني 1 دولار كيساوي 4 مارك ألماني. في شهر نوفمبر من سنة 1923، يعني من بعد الحرب العالمية الأولى ومن بعد التضخم الجامح أو المسخ الاقتصادي اللي وصلت ليه ألمانيا من خلال هذه الآلة ديال الطبع اللي طبعات المارك الألماني بكميات ضخمة، ولا سعر الدولار الواحد كيساوي 4 تريليون مارك ألماني، يعني من دولار واحد كان كيساوي 4 مارك ألماني ولات 1 دولار كتساوي 4 تريليون مارك ألماني. بما أن ألمانيا استمرت في الطبع من خلال هذه الآلة بكميات ضخمة جدا، الفلوس ما بقاش عندها قيمة فعلية نهائيا، لدرجة أن الأطفال كانوا كياخدوا هذه الفلوس وتصنعوا بها طيارات ورقية وتلعبوا بها في السماء. ايضا النساء فاش كانت كتبغي تطبخ وما عندهاش فاش تشعل العافيه، فكانت كتشعلها في الفلوس وكتحطها في الموقد ديال النار وكتشعل فيها العافيه. باش تمشي تشري اي حاجه من السوق ما كانش يمكن لك تهز الفلوس في يديك اولا في البسطام، وانما كانوا كيدفعوها في العربات، لان الطبع كان بكميه ضخمه جدا والمقابل ديالو اللي هي القيمه ديال هذيك الفلوس ما كانت كتسوى حتى شي حاجه. والمضحك ان السارق فاش كيبغي يشفر شي واحد كيشد الفلوس وكيحطها في الارض وكيشفر غير العربه اللي كانت فيها الفلوس. الوضع كان مزري جدا لدرجه انك مثلا الا مشيتي لشي مطعم وجلستي كتاكل وطلبتي طبق وانت كتاكل في الطبق ديالك، السعر ديالو كيتزاد في كل نص ساعه، يعني في كل مره كان كيجي الكارسون او النادل ديال المطعم وكيعلن على الاسمنه الجديده ديال الاطباق، يعني وانت جالس كتاكل السعر ديال الطبق ديالك اللي انت خسرتيه في الاول مثلا ب50 الف مارك غيولي فاش تساليه خاصك تخلص 130 الف مارك. ألمانيا كانت في كل نص ساعة كتعيش هذه الأوضاع ديال ارتفاع الأسعار لدرجة مهولة جدا، وهنا بدات عندهم المقايضة كترجع. الخلاصة أن هذه الآلة ديال الطبع سبات لألمانيا في الانهيار الاقتصادي نهائيا. مثال حي آخر واللي هي دولة زيمبابوي سنة 2008، قام الرئيس ديالهم روبرت بالاتصال على محافظة البنك المركزي وطلب منهم أنهم يخدموا هذه الآلة ديال طبع الفلوس باش يطبعوا الفلوس بكميات ضخمة، بما أن مصاريفهم كثيرة ومحتاجين للفلوس. هنا بدات الحكومه كتطبع في كميات ضخمه جدا من العمله ديالهم اللي هي الدولار الزيمبابوي، وحتى هما كانت النتيجه وصلوا لانهيار الاقتصاد تماما بسبب المسخ الاقتصادي او التضخم الجامح. في الزيمبابوي ارتفعت الاسعار بنسبه 70 مليار في المية في شهر نوفمبر من 2008.
يعني مثال الى شريتي شي حاجه قبل 2008، يعني قبل ما الحكومه تبدا كتطبع في الفلوس، شريتي مثلا نقولوا تيشيرت ب1 دولار. من مورا 2008 نوفمبر ومورا هاد التضخم الجامح، ولا نفس التيشيرت اللي شريتيه بدولار واحد كيسوى 70 مليار دولار. يعني في المثال الا مشيتي تشري شي حاجه من السوبر مارشي، نقولوا مثلا الحليب، فاش غتشريه مثلا بالقليله 50 مليار دولار زيمبابوي. الحكومه انذاك قررت انها توقف بصفه نهائيه من طبع العمله ديالهم اللي هي الدولار الزيمبابوي سنه 2009، لان وصل بهم ان الورقه اللي كيطبعوا عليها الفلوس اغلى من قيمه الفلوس بذاتها. وهنا بدات الدوله كتستعمل العملات ديال الدول اللي هي مجاوره لها، بحال الراند ديال الجنوب الافريقي والدولار الامريكي بشكل اساسي الى يومنا هذا. يعني النتيجه من استخدام او تشغيل آلة الطبع ديال الفلوس كتؤدي الى الانهيار التام في الاقتصاد ديال اي دوله قامت بتشغيل هذه الآلة. بحال فنزويلا اللي نقدروا ناخذوها هي ابرز مثال في الوقت الحالي لانهيار الاقتصاد ديالهم، لانهم مازال مخدمين هذه الآلة ديال طبع العملات. من خلال هذه الاخطاء ديال الدول اللي قاموا بتشغيل الآلة ديال طبع الفلوس، نقدروا نفهموا ان باش الدوله تكون ثريه وتحسن المعيشه ديال المواطنين ديالها كاينه طريقه واحده: تحفيز الانتاج وبالتالي زياده النمو الاقتصادي. وهنا حجم الاقتصاد غادي يكبر وغادي تخلق فرص عمل جديده للناس، وبالتالي غتحسن المعيشه ديال الشعب، وهذه هي طبيعه الاقتصادات المتطوره. يعني الطلب على العمله كيساوي او لا كيتناسب تماما مع العرض ديال السلع والخدمات اللي كينتجها الاقتصاد. اما الا طبقنا نظريه ان عندنا آلة ديال طبع الفلوس، فبالتالي نقدروا نطبعوا العمله ديالنا بشكل اللي هو ضخم بزاف من غير ما يكون عندنا انتاج موازي. هذا طريق للدول الفاشله واللي بالتالي كتؤدي بالاقتصاد ديالها الى الجحيم. كنتمنى ان حلقتنا اليوم من قناتكم دار المعلومات تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونكونوا استفدنا منها وعرفنا بان ماشي اي دوله عندها آلة ديال الطبع ديال العمله فيمكن لها انها تطبع، وبالتالي الدوله غتكون غنيه. نتلاقاو في حلقات جديده، مواضيع وافكار جديده.